السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غنشوفوا ليكزامان رقم 4 بالنسبه لوطوميستيك. فيه 4 ديال التمارين. اول تمرين قال لك لو ليثيوم ناتوريل اي اون ميلونج دو دو ايزوتوب. المهم الليثيوم عنده جوج ديال ليزوتوب اللي هما ال اي اللي ا ديالو هي 7 ياك، وعندنا ال اي اللي ا ديالو هي واحد عنده 6. المهم هذا 6 والاخر 7. هادو هما لي زوتوب ديال الليثيوم. قال لك دون لا ماس اتوميك سون ريسبكتيفمون، هذا عنده لا ماس اتوميك هي 6.017 وهذا لا ماس اتوميك ديالو هي 7.018. لا ماس اتوميك لاحظ معايا بلي تقريبا كتساوي داك النومبر دو ماس. هاد شوف 6.017 6 7.018 7 عليه بعض المرات كنبقى نخدمو غير بهذا حيت راه تقريبا كيتساوي. شنو قال لك؟ قال لك سا ماس اتوميك موين عطانا لا ماس اتوميك موين ديال الليثيوم. شحال عطاها لينا؟ هي 6.943 6.943 راه باينه بالمول باغ لتر. قال لك كيلي سا كومبوزيسيون ايزوتوبيك، يعني قال لك جبد ليا داك لابوندونس هذا ولابوندونس هذا. يعني هذا سميت لابوندونس ديالو اكس نسبه مئويه وهذا لابوندونس ديالو ايكغيك نسبه مئويه. انا اش كنعرف باللي لا ماس اتوميك غولاتيف اللي هي الام ديال الليثيوم اش كتساوي ليا؟ هي على 100%. ها انت 100 النسبه المئويه مشات مع هذه اللي هنا وهذه اللي هنا، فهي لا ماس موين ولا لا ماس مولير ديال الليثيوم 6 اللي هي 6.017 مضروبه فاش؟ مضروبه في لابوندونس ديالو اللي هي اكس زائد لا ماس غولاتيف ولا لا ماس مولير ديال الليثيوم 7 اللي هي 7.018 فلابوندونس ديالو اللي هي ايكغيك. هنا مشات النسبه المئويه حيت لتحت اصلا كانت واحد النسبه المئويه تختزلات. اذا هنا غادي نضرب 100 هنا 100 غنضربوها في لا ماس موين لا ماس مولير موين اللي هي 6.943 اش كيساوي؟ هو 6.017 اكس زائد 7.018 ايكغيك. مزيان، غنحسبوا هاد القيمه وغيخرج لنا واحد ليكواسيون فيها اكس و ايكغيك. اذا هنا الا ضربنا 100 ما نحتاجش آلة حاسبه، يعني بالنسبه ليا هنا 6.017 اكس زائد 7.018 ايكغيك اش كتساوي؟ ها تضرب هذه في 100 تولي 694.3. مزيان، هذه اول معادله فيها اكس و ايكغيك. اذا غنكتب عندي اول معادله فيها اكس و ايكغيك حيت في الاخير تخرج ليا نظام. المعادله الاولى هي 6.017 اكس زائد 7.018 ايكغيك كتساوي 694.3. ثاني معادله غادي نجبدوها. اش كنعرف باللي المجموع ديال داك لي بوندونس اللي هو النسب ديال ليزوتوب في الطبيعه المجموع ديالهم شحال كيساوي 100%. اذا هنا اكس نسبه مئويه ايكغيك نسبه مئويه كتساوي 100%. مشات داك النسبه مئويه نسبه مئويه شنو بقات؟ اكس زائد ايكغيك كتساوي 100 ياك. اذا من هنا غندير التعويضات ديالي صافي. من هنا غادي نبدا نعوض، يعني من هنا نقدر نجبد اكس ولا نجبد ايكغيك ولا نجبد اللي بغيت انا. مثلا من هنا نجبد اش؟ من هنا نجبد اكس صافي. نجبد اكس من هنا، فمن هنا اكس غتكون هي 100 ناقص ايكغيك. مزيان، 100% ياك نسبة مئوية 100%، يعني اكس نسبة مئوية بديناها اكس زائد ايكغيك. نعوضو بها هنا لتحت، يعني نعوض اكس هنا يعني تولي 6.017 مضروبة في اكس. شحال هي اكس؟ هي 100 ناقص ايكغيك هنا زائد 7.018 ايكغيك اش كتساوي 694.3. هنا نشر 6.017% راه هي 601.7. 6.017 مع ناقص ايكغيك هي ناقص 6.017 ايكغيك هنا زائد 7.018 ايكغيك اش كتساوي 694.3.
3. يعني من هنا هادي نديها للطرف الثاني، فشنو غتولي عندي هنا 7.018 إيكغيك ناقص 6.017 إيكغيك. خصني نحسبها 7.018 ناقص 6.017. شحال كتخرج القيمة؟ هي 1.001. 1.001 راه هي تقريبا 1، يعني هادي راه هي إيكغيك صافي. هادي ناقص هادي راه تقريبا كتساوي 1، حيت هي 1.001 راه تقريبا 1. هادي غديها للطرف الثاني غتولي 694.3 ناقص 601.7. نحسبوها 694.3 ناقص 601.7. القيمة شحال هي؟ 92.2 فاصلة 6 عفوا 92.6. إذا إيكغيك خرجت شحال؟ 92.6. إذا هنا إيكغيك شنو هي؟ 92. النسبة لهذا في الطبيعة هي 92.6%. نجبدو إكس. شنو عندنا العلاقة ما بين إيكغيك و إكس؟ لاحظ معايا بلي إكس عندها علاقة وطيدة مع إيكغيك ياك، حيت بيناتهم علاقة خطية. لاحظ معايا هنا إكس شنو هي؟ هي 100 ناقص إيكغيك، يعني 100 ناقص 92.6. يعني من هنا شنو هي إكس؟ 100 ناقص 92.6. 100 ناقص 92.6 غتخرج هي 7.4. فشنو هو النسبة ديال هاد الليثيوم 6 في الطبيعة؟ فهو 7.4%. إذا هكا كنكون جبدت لابوندونس ديال الليثيوم 6 والليثيوم 7 في الطبيعة. هذا بالنسبة للسؤال واحد ولا التمرين واحد كامل. دابا ندوزو للتمرين الثاني اللي قال لك لو زانك ابور نيميرو اتوميك زد كيساوي لينا 30. قال لك دوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك دون، ومن بعد قال لك دون كيل بلوك دو طابلو بيريوديك سو تروف زد ان. هاد زد ان في شمن بلوك كاين في الطابلو بيريوديك. اذا بالنسبه ليا هنا السؤال الموالي شنو عندي؟ السؤال هنا بغيت انايا كنت باغي هنايا نعطيكم شي امثله. فين هما شي امثله مهمين خصني نعطيهم لكم، ما عطيتهمش لكم في الكور وضروري خصكم تفهموهم. بالنسبه لهنا علينا اللوحه هنا اللهشي باش نشوفوا هاد الامثله ضروري خصكم واحد اللعيبات نعطيهم لكم كيكونوا فيهم قوال في اكزام ما علينا. اذا بالنسبه لينا الكونفيغوراسيون الكترونيك اول حاجه طلبها مني بالنسبه للزن. اذا غنجبدوا الكونفيغوراسيون الكترونيك الريغل دوك اللي شوفتي انا حطيتها على هذا الشكل. يمكن لك تحط داك المخطط ديال مثلث وتجبد الكونفيغوراسيون الكترونيك. انا حطيتها هكا على حساب السبوره وصافي. اذا بالنسبه ليا هنا التمرين الثاني اول سؤال شنو قال لك؟ الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الزنك زد ان شنو هي؟ النومبر اتوميك ديالو 30. اذا غنفرق هاد الالكترونات يعني زد ان. غنبدا هنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2. فرقت 20. شنو مازال ليا؟ فرقت 20. هنا 4 اس 2 شنو مازال ليا؟ 3 دي. فرقت 20 وانا عندي 30. 10 نعطيهم للدي. اذا هذه هي الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال ديال الزنك زد ان. تما شنو قال لك؟ قال لك دون كيل بلوك دو طابلو بيريوديك سو تروف زد ان. في شمن بلوك كاينه طابلو بيريوديك؟ لا لاحظتي معايا هنا الا جينا بالنسبه لينا هنا الا جينا وشتي معايا هذه هي الكوش دو فالونس ياك. بالنسبه لان هنا هو 4 صافي. ان هو اللي كيكون حدا اس. ان دائما هو اللي كاين حدا اس. الا لاحظتي ان شنو هو كاين هنا؟ هو 4 ياك. ان هو 4 يعني ان اكبر قطعا من 3 حيت كاين الحالات كاين جوج الحالات. هانتي الا كانت ان اصغر من او يساوي 3 فهنا راه غتكون عندك داك الشكل ديال الكونفيغوراسيون الكترونيك في الكوش دو فالونس هي ان اكس. غتكون اما ان اكس اولا غتكون ان اس 2 وهنا غتكون ان بي اكس. هادو هما الحالات بجوج اللي كاينين. هنا غيكون البيريود هو داك اكس وبالنسبه لهنا غيكون البيريود هو اكس زائد 12. يعني انت على حسب الحالات. الا كان عندك داك ان داك اللي حدا اس الا كان ان شنو هنا اصغر من او يساوي 3 فهنا يكون اكبر قطعا من 3. بحال هنا عندنا 4 راه اكبر قطعا من 3 يعني هنا في هذه الحاله. فهنا كتكون عندك حاله وحده اللي هي ان اس اكس. هنا علاش غنقولوا اكس؟ يعني حيت بعض المرات كتكون اكس صراحه. المهم ان اكس ان اس اكس. هنا ان موان زان دي ايكغيك وهنا ان بي اكس. مزيان.
فهنا كتكون عندك يعني الكوش دو فالونس مكتوبه على هذا الشكل. بحال دابا حنا عندنا 4 اس 2 3 دينا مزيان. فهنا ان هنا ان موان زان هما. فهنا اش كتكون داك البيريود ار هو المجموع د اكس زائد ايكغيك زائد هنا زد. هذا هو البيريود. يعني في الحاله ديالنا شنو هو البيريود؟ هو المجموع ديال 2 زائد 10 اللي هو 12. اذا بالنسبه للبيريود ار هو 2 زائد 10 يعني ار هو 12. هذا هو البيريود. صافي. نشوفوا السؤال الثاني اللي قال لك لو سول دوغري دوكسيداسيون ستابل دو زانك اي دوغري 2. يعني دوغري دوكسيداسيون ديال الزنك هو 2. صافي. الدوغري دوكسيداسيون غادي تقراه في لي زيكيليبر اوكسيدو ريدكسيون. صافي. غتقرا الدوغري دوكسيداسيون كيفيدك كيفاش دير واحد ليكيليبر اوكسيدو ريدكسيون، كيفاش توازن المعادله ديالك. صافي. انطلاقا من الدوغري دوكسيداسيون يعني ماشي من الافكار، حيت راه كتوازنها انت انطلاقا من الافكار، ولكن كتولي كتوازنها انطلاقا من الشيمي. وشنو كتعرف في الشيمي؟ يعني كتولي كتوازنها بحال اللي كتوازنها يعني في الحقيقه. صافي. انت عارف شنو كيوقع، ماشي غير حافظ الا كانت هادي زيد هادي نقص هادي. مزيان. الدوغري دوكسيداسيون قال لك باللي هو 2. يعني العنصر اللي عندنا دابا ديال الزنك اللي هو ستابل اللي هو زد ان دو بلس. وهنا فين خصني انا ندخل لك واحد الفكره لراسك. بما انه عندنا زد ان دو بلس، هنا عندي مجموعه من العناصر غنخدموا عليهم. مثلا عندنا الام ان اللي الزد ديالو، عندنا الام ان اللي الزد ديالو 25. عندك هذا كمثال. الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الام ان دابا شنو هي؟ هي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6. هنا مور 3 بي 6 كاينه 4 اس 2 وهنا 3 دي. شحال وصلنا هنا؟ هنا وصلنا 20. شحال بقاو باش نوصلوا ل 25؟ بقاو 5. احنا حطيناهم في الدي. ياك هذه هي الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الام ان. دابا الا قلت لك الام ان بلس، هنا فين كاينه الفكره. الكوش دو فالونس شنو فيها؟ الكوش دو فالونس فيها 4 اس 2 و 3 دي. هنا فين خصك تركز معايا، هنا فين كاينه الفكره. صافي. ديال داك الالكترون اللي غيتحيد فين غيمشي. اذا هنايا الام ان بلس الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الام ان بلس دائما عقل ليها 1 اس 2 هو غيتحيد من الكوش دو فالونس راه باينه. 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6. وصلت لهنا حباس. داك الالكترون غادي يمشي لك من اس. ما تسولش علاش. الالكترون غيمشي لك من اس كتسبق 3 دي. هنا 3 دي 5. الالكترون مشى الكترون واحد من اس، يعني شنو ولات لي؟ ولات لي 4 اس. زيدك الا كانت الام ان دو بلس، جوج الالكترونات تفقدوا من الام ان. كونفيغوراسيون الكترونيك بدا الفوق. هنا من الكوش دو فالونس غيتفقدوا داك الجوج ما غيتفقدوا من الاس. يعني الكونفيغوراسيون الكترونيك كتولي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6. وهنا شنو غتولي؟ 3 دي 5. جوج الالكترونات ملي كيمشيو مشاو من الاس. نقولوا عندنا 3 الالكترونات مشاو، يعني الام ان 3 بلس. هنا شنو غتكون الكونفيغوراسيون الكترونيك؟ جوج الالكترونات غيمشيو حيت هما 3 اللي غيتفقدوا دابا. جوج غيمشيو من الاس وواحد غيمشي من الدي. يعني الكونفيغوراسيون الكترونيك غتكون 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6. هنا 3 اس 2 3 بي 6. جوج مشاو من الاس ما بقاتش، والدي مشى منه واحد ولات 3 دي 4. اذا هذه هي الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال ام ان 3 بلس. نطبقوا هذا الشيء على الزنك ديالنا، حيت دابا حنا شنو محتاجين في هذا السؤال الثاني؟ محتاجين الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال زد ان دو بلس. قال لك دوني سا كونفيغوراسيون الكترونيك دوغري دوكسيداسيون هو 2، يعني داك العنصر اللي هو ستابل هو زد ان دو بلس. مزيان. حيت دوغري دوكسيداسيون ديال هاد زد ان دو بلس شنو هو الدوغري دوكسيداسيون؟ هو داك الشحنه ديالو. الا كانت زائد 2 يعني دو بلس كنكتب 2، الا كانت 2 مو غنكتب ناقص 2. هذا بالنسبه للدوغري دوكسيداسيون. اذا بالنسبه للسؤال الثاني، العنصر اللي عندي هو زد ان دو بلس اللي الدوغري دوكسيداسيون ديالو هو 2. بالنسبه للكونفيغوراسيون الكترونيك طلبها مني. اذا غنبدا كما درت العنصر اللي كان قبل دابا بالنسبه لهذاك ما عرفتش شنو سميتو الام ان. المهم يمكن المغنيسيوم ولا شي لعبه راه ما حافظهمش ما كيبغوش تحطوا لي. اذا هنا 1 اس 2 2 اس 2
2P6 3S2 3P6 وصل الكوش دو فالونس وقف. شحال غيمشيو من الالكترون؟ غيمشيو جوج د الالكترونات. هذوك جوج د الالكترونات منين غيمشيو؟ غيمشيو من الاس. يعني هنا جوج د الالكترونات مشاو من الاس غتولي ليا 3 دي 9. صافي الاس ما بقاتش. هذه هي الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال زد ان دو بلس. دابا بالنسبه للسؤال 3 والاخير قال لك كالكولي لي شارج نوكليير افيكتيف. داك لي شارج نوكليير افيكتيف des électrons de valence de l'atome de zinc et Zn de plus à l'aide du modèle de Slater. اذا حنا غادي نحسبوا داك الشارج افيكتيف. شنو هي لا شارج افيكتيف؟ هي داك زد ان افيكتيف. صافي هي زد افيكتيف. هذه هي لا شارج افيكتيف. شنو كتساوي لينا؟ هي زد ناقص لا سوم ديال داك لي زيفي ديكرون. ياك هكا عرفنا الديفينيسيون ديالها. اذا حنا غادي نجبدو هاد لا شارج بالنسبه لاش في السؤال 3 غادي نجبدو زد ان بالنسبه تما حدد لي. لاحظ معايا راه حدد لي قال لك نوكليير افيكتيف دي زيليكترون دو فالونس. دي زيليكترون دو فالونس بالنسبه للريغل دو سلاتر راه كتفرق ليا ما بين ان اس 2 اس 2 بي 3 اس 3 بي و 3 دي. نفس البلان كيوقع الفوق ما بين ان اس 2 اس 2 بي 3 اس 3 بي. هنا 4 اس بوحده وهنا 3 دي بوحده. داك الكوش دو فالونس شنو هي؟ بحال هنا شنو هي الكوش دو فالونس؟ ولا شنو هما داك الفالونس ديالنا؟ هو اخر عنصر عندنا يعني هو 3 دي وهنا حتى هو 3 دي. اذا في كل حاله مثلا بداو بالنسبه للزد افيكتيف ديال 3 دي ولكن فين؟ حدد فين. مثلا في الزد ان ديال الزد ان شحال تساوي ليا؟ هي زد ان هي 30 ناقص لا سوم ديالاش ديال داك لي زيفي ديكرون اللي مطبقين على الالكترونات. هنا باش نفهمو مزيان غادي نرسم. عندي هنا نوايو، هنا عندي ان اس. شحال عندي من مدار انا في الزد ان؟ عندي ان اس 2 اس 2 بي زيد عندي 3 اس 3 بي حتى عطاك جدول فيه لي زيفي ديكرون 3 اس 3 بي زيد شنو عندي؟ عندي 4 اس واخيرا عندي 3 دي. 3 دي شحال فيها من الالكترون؟ فيها 10 الالكترونات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ما علينا. 4 اس فيها 2. بالنسبه ل 3 اس 3 بي شحال كاينه في 3 اس 3 بي؟ 3 اس 3 بي 2 زائد 6 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. بالنسبه ل 2 اس 2 بي شحال كاينه من الالكترون في 2 اس 2 بي؟ 2 زائد 6 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. ان اس فيها 2 1 2. حنا بغينا هاد لي في ليكرون فاين في 3 دي في اخر حاجه في داك لي فالونس. هنا خصني نقلب الصفحه حيت عندي فيها الجدول حيت غنحتاج داك لي زيفي ديكرون. هنا 3 دي شحال كاينه من الكترون في 3 دي؟ كاينين 10 د الالكترونات. يعني الا اختارينا واحد فيهم هو اللي اختاريناه حنا غادي نحسبوا ليه لا شارج افيكتيف. فهنا 30 ناقص لا سوم ديال لي زيفي ديكرون اللي مطبقين على داك الالكترون. شحال معاه هاد الالكترون؟ شحال معاه في داك 3 دي؟ فيه معاه 9. يعني 9 في لي في ديكرون اللي كتطبقها 3 دي على 3 دي. مشي للجدول دير التقاطع ما بين 3 دي مع 3 دي عطاك 0.35 زائد نرجع عندك الشيء اللي قبل منه. اللي قبل منه شنو كاينه؟ 4 اس شحال فيها من الالكترون؟ 2. داك 2 الالكترونات غيطبقوا لي في ديكرون على داك الالكترون يعني 2 فوا لي في ديكرون ديال 4 اس مع 3 دي. سير للجدول 4 اس تقاطع 3 دي 4 اس تقاطع 3 دي عطاك 0.85. يعني هنا 0.85 هي في الحقيقه كتكون 4 اس 4 بي. ياك علاش هنا ما بانتش بي؟ ما علينا. المهم بالنسبه للتقاطع سير على الجدول. التقاطع ما بين 3 دي و 4 اس شحال هو؟ 0.85. اذا هنا 0.85 زائد بالنسبه لهاد اللي قبل. رجع اللي قبل. هنا شحال كاينه من الالكترون؟ 6 ديال 8 3 اس 3 بي حيت 2 في اس و 6 في بي. 2 زائد 6 هي 8. كاينين 8 الالكترونات هنا كيطبقوا واحد لي في ديكرون على هذا. 8 فوا شحال القيمه ديال داك لي في ديكرون ديال 3 اس 3 بي على 3 دي؟ فيه التقاطع ما بين 3 اس 3 بي و 3 دي غتلقاها 1 زائد رجع عندك الشيء اللي قبل. شنو هو؟ 2 اس 2 بي شحال كاينه من الالكترون هنا؟ 8. غادي يطبق واحد لي في ديكرون على اش؟ على واحد الالكترون في 3 دي. غتمشي التقاطع ما بين 2 اس 2 بي و 3 دي غتلقاه 1
زائد هنا كاينه اخر حاجه بقات ليا هو ان اس فيها جوج الالكترونات، كطبق واحد ليفي ديكرون على الكترون في 3 دي. شحال القيمه ديال داك ليفي ديكرون؟ غتمشي التقاطع ما بين ان اس و 3 دي غتلقاها واحد. اذا دابا زاد افيكتيف غادي تحسبها بآلة حاسبه وغتخرج ديك القيمه ديالها بالنسبه لداك 3 دي زد ان. زد 3 دي بالنسبه للزنك شحال كتساوي؟ 30 ناقص وحسب 30 ناقص 9 في 0.35 زائد 2 في 0.85 زائد 8 زائد 8 زائد 2. مشى كلشي. 30 ناقص 9 في 0.35 زائد 2 في 0.85 زائد 16 يعني زائد 18. 8 و 8 و 2 هما 18. القيمة هي 7.15. 7.15 هذه هي لي في ديكرون ديالاش ديال زد ان. اجي نشوفو بالنسبة لي في ديكرون ديالاش ديال زد ان دو بلس. مزيان ديال زد ان دو بلس. اذا بالنسبة لي في ديكرون ديال زد ان زد لي في ديكرون ديال ماشي لي في ديكرون انما لا شارج ديال زد ان بالنسبه ل 3 دي ديال زد ان شحال خرجت لينا؟ 7.15. وبالنسبه لا شارج دابا بالنسبه لزد ان دو بلس غنعاودو نفس البلان يعني بالرسم بكلشي. لا شارج في شنو 3 دي ديال زد ان دو بلس. هنا غادي نحط الالكترونات اللي عندي، هنا المدارات اللي عندي، هنا عندي النوايو، هنا عندي ان اس، موراها كاينه 2 اس 2 بي، موراها كاينه 3 اس 3 بي، موراها شنو كاينه؟ مور 3 اس 3 بي كاينه 3 دي مباشره. 3 دي فيها 10 الالكترونات. اذا هنا 1 2 3 4 5 6 7 الى اخره. 3 زيس 3 بي فيها 8 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا هذا 8 وهذا 8. غادي نمشيو نختاروا واحد الالكترون عاد طبق عليه ايفي ديكرون. بالنسبه لا شارج راه هي الزد ديال الزنك اللي هي 30 ناقص لا سون ديال داك لي زيفي ديكرون. لاحظ معايا هنا باللي 3 دي شحال معاه من الالكترون غيطبق عليه ايفي ديكرون؟ معاه 10. يعني 10 في ليفي ديكرون ديال 3 دي على 3 دي اللي هي 0.35 زائد المدار اللي قبل منه 3 زيس 3 بي فيه 8 الالكترونات. غادي يطبقوا واحد ليفي ديكرون هنا قبل من حسبنا 8 ياك ما علينا 0.29 ما علينا. المهم 3 زيس 3 بي يطبق واحد لي في ديكرون شحال فيه من الالكترون؟ 8 الالكترونات يطبقوا واحد لي في ديكرون على 3 دي. بالنسبه ل 3 زيس 3 بي شنو هي لي في ديكرون؟ يعني تمشي تقاطع الجدول ما بين 3 زيس 3 بي و 3 دي. 3 دي و 3 زيس 3 بي 3 دي و 3 زيس 3 بي عاد تلقى واحد زائد المدار اللي قبل هو 2 زيس 2 بي. 2 زيس 2 بي شحال فيه من الالكترون؟ 8. ولي في ديكرون اللي كاينه ما بين 2 زيس 2 بي و 3 دي هي واحد 8. هنا زائد هنا ان اس فيه جوج الالكترونات اللي في ديكرون اللي كيطبقوا على 3 دي راه هي واحد. اذا بالنسبه لي هنا غادي نحسب دابا القيمه شحال؟ 30 ناقص فتح القوس عندنا 10 في 0.35 زائد 8 و 8 و 2 اللي هي 18 ياك، حيت 16 زائد 2 18. يعني بالنسبه لي هنا القيمه هي 8.5. اذا بالنسبه للزد ديال 3 دي ديال الزد ان دو بلس شحال هي؟ هي 8.5. اذا هذه هي لا شارج بالنسبه للزد ان دو بلس بالنسبه لذاك المدار 3 دي. هنا بان لي واحد الغلط. دابا شنو الغلط؟ دابا هو في داك 3 دي في 3 دي شحال كاينه من الالكترون؟ 10. حنا اختارينا واحد يعني 9 هما اللي كيطبقوا لي في ديكرون على داك 3 دي ماشي ب 10 حيت واحد منهم هما اللي كيطبقوا عليه داك لي في ديكرون. يعني هنا راه 9 ملي تعاود الحساب هنا تلقاها 8.85. انا نزيد هنا نعاود هنا 9 ف 8.85 صافي. اذا بالنسبه لي هذه هي بالنسبه لا شارج. نشوفوا دابا السؤال الموالي.
اللي هو 3. قال لك دوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك دي زيسبيس سويفون. قال لك اون اكسبليكاسيون لورغانيزاسيون دو لا كوش اكسترن كوش دو فالونس سو لا فورم دي كاس كوانتيك. غادي نعطيو الكونفيغوراسيون الكترونيك وداك الكوش دو فالونس غادي نحولوها لكاس كوانتيك. هذا بالنسبه للسؤال التمرين 3. ندوزو للتمرين 3. تمرين 3. السؤال ما فيهش اسئله 1 2 3. المهم عطاونا تما دي زاتوم ودي زيون. اول اتوم عندنا اللي هي الكا، يمكن الكالسيوم زد كتساوي 19. ندير الكونفيغوراسيون الكترونيك يعني كا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2. نحسب شحال هنا 20 وانا عندي عاد 19، يعني هنا تكون 4 اس 1. مزيان، يعني هنا هادو 10 وهادو 18 واحد هي 19. اذا هذه بالنسبه للكالسيوم. فين هي الكوش دو فالونس؟ هي اخر حاجه كتبدا باس وما خصهاش تكون عامره، هذه هي الكوش دو فالونس. هنا 4 اس 1 هي الكوش دو فالونس. الكاس كوانتيك اس شحال كاينه من كاس؟ كاينه وحده. كاس كوانتيك وحده هي اللي كتمثل باس. شحال فيها من الكترون؟ واحد. عندي ثاني اتوم شنو عطاني؟ عطاني ان اللي الزد ديالها هي 7. صافي. اذا بالنسبه لان زد ديالها 7، الكونفيغوراسيون الكترونيك ان هي 1 اس 2 2 اس 2 وهنا 2 بي، هنا جوج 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 4 بقاو 3. الكوش دو فالونس فينا هي اخر حاجه كتبدا من اس، ما خصهاش تكون مشبعه، يعني هي هذه. باش نمثلها بكاس كوانتيك، اس كنمثلها بكاس كوانتيك وحده، و بي كنمثلها بثلاثه ديال لي كاس كوانتيك حيت كتهز 3 ديال الالكترون، كتهز 6 الالكترونات. اس شحال فيها من الالكترون؟ فيها جوج. و بي شحال فيها من الالكترون؟ فيها 3. 1 2 3. نشوفوا دابا العنصر الموالي شنو عطاو لينا. عطاو لينا الالومنيوم ال اللي الزاد ديالو 13. اذا بالنسبه للالومنيوم كونفيغوراسيون الكترونيك ال عندنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2. هنا 10 وجوج هي 12. شحال بقى خصني؟ بقى خصني واحد باش نوصل ل 13، يعني هنا 3 اس 2 مور 3 اس 2 كاينه 3 بي، هنا غيكون واحد. مزيان. اذا بالنسبه لي هذا هو الالومنيوم كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو. هنايا جوج وجوج 4 10 12 13. الا بغينا بالنسبه للكوش دو فالونس راه هي هذه اخر حاجه كتبدا من اس، ما خصهاش تكون مشبعه. بالنسبه لاس باش كنمثلها بكاس كوانتيك وحده، و بي كنمثلها بثلاثه ديال لي كاس كوانتيك. مزيان. هنا الاس 2 فيها جوج الالكترونات و بي فيها الكترون واحد. هي في حقيقه الامر هنا هاد الاس كتعطي بي واحد الالكترون، كيوقع واحد ليكسيتاسيون، ولكن حنا ماشي سقنا فيها. هذيك ملي نكونوا في الليزون شيمي ديك الساعات ندويو عليه كيوقع واحد ليكسيتاسيون. اذا دابا العنصر الموالي من غير الالومنيوم شنو عندنا؟ عندنا اليود يمكن اي اللي الزاد ديالو هو 53. الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال هذا اليود هذا 53. اذا بالنسبه للكونفيغوراسيون الكترونيك غنبدا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2. المور 4 اس 2 كاينه 3 دي 10. هنا 30 الكترون انا وزعتهم. مور 3 دي كاينه 4 بي 6. ها 36 4 بي كاينه 4 بي مور 4 بي كاينه 5 اس. ها 38 كاينه 4 دي. ها 48. انا شحال عندي في اليود؟ عندي 53. 4 دي مور 4 دي كاينه 5 بي. 5 بي كيهز 6 وانا وصلت دابا ل 48 ياك، حيت هنايا 10 10 30 30 30 40 48. وصلت ل 48 الكترون وانا عندي 53، يعني بقاو لي 5 الالكترونات ونوصل لليود. هنا بي شحال كتهز؟ كتهز 6 وانا خصني غير 5، مازال عندي غير 5. انا حطيتهم في البي. اذا بالنسبه لهنا الكوش دو فالونس، فين هي الكوش دو فالونس؟ ها هي، راه هي اللي كتبدا من اس، يعني هي الكوش دو فالونس هنا. ها هي هذه كتبدا من اس وهنا بي. هذه هي الكوش دو فالونس، فيها اس فيها دي وفيها بي. اذا هنا اس المهم كنا وصلنا للام جي اللي هو اخر عنصر، ولكن حتى اليود ما كملش، ما كناش رسمنا. المهم غادي نعاود حتى اليود، كنتقطع هادشي. بالنسبه لليود شحال بقى لينا اليود الزيت ديالو؟ اليود الزيت ديالو 53. عندي الكونفيغوراسيون الكترونيك
يعني هنا 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d 10. اذا هنا شحال وصلنا ل 30 الكترون موزع هنا. هنا كاينه موراها 4p6 موراها 5s2. هنا ها هما شحال 30 المهم 30 38 دابا. موراها كاينه 4d9 48. موراها كاينه 5p 48. شحال بقى لي باش نوصل ل 53؟ 48 53 2 و3 بقى لي 5 غيتحطوا في هاد بي هذا. الكونج دو فالونس فينا هي؟ راه هي اخر حاجه، يعني اخر حاجه وكتبدا باس وخصها تكون غير مشبعه، يعني هذه مزيان. اذا بالنسبه لي هذه شنو هي؟ هذه الكونج دو فالونس. دابا الا بغيت نرسمها على شكل دي كاز كوانتيك، بالنسبه لاس راه كنرمز ليها بكاز كوانتيك وحده. بالنسبه لدي كنرمز ليها ب5 ديال لي كاز كوانتيك حيت كتهز 10 الالكترونات في الماكسيمال. وبالنسبه لبي كنرمز ليها ب3 ديال لي كاز كوانتيك حيت كتوز في الماكس 3 ديال 6 الالكترونات. بالنسبه لاس راه هزها 2، الدي هزها 10 يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبالنسبه لبي هزها 5 يعني 1 2 3 4 5. اذا هذه بالنسبه لليود. بقى لنا اخر عنصر اللي هو الام جي اللي الزد ديالو هي 12 ياك، يعني الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالو الام جي هو 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 12 هنا 2 بي 6 وهنا 3 اس 2. هنا راه كاينه جوج الكترونات، يعني عباره على كاز كوانتيك هزا جوج ديال الالكترونات حيت موراها الا بغيتي تزيد 3 دي 0. اذا هادو بالنسبه لي زاتوم. اجي نشوفوا بالنسبه لذاك الايونات اللي عطاونا مثلا الاش بلس. دابا هادو بالنسبه لي زاتوم عطاونا دي زيون تما. عطانا الاش بلس. الهيدروجين اصلا كيكون عنده واحد وفقد داك الواحد صافي. الهيدروجين كان عنده واحد وداك الالكترون اللي كان عنده فقدو. اذا شنو كيبقى؟ ان اس 0 ياك. هذه الا بغيت ان اس 0 نمثلها على شكل كاز كوانتيك راه كاز كوانتيك خاويه صافي حيت هنا راه ما كاين حتى شي الكترون. اذا هذه بالنسبه للاش بلس. عندنا الاف موان. الاف موان هو يمكن الفلور الزد ديالو 9 وفقد الكترون شحال ولا عنده 10 يعني 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 وهنا وصلنا هنا يمكن ل 10 ياك. فهاد بي هادي وصلنا ل 10 حيت لاحظ معايا 4 و 6 شحال كتعطينا؟ كتعطينا 10. يعني هنا 3 اس 2 نحيدها حيت هنا راه وصلت ل 10. لاحظتي هنا البي راه عامره، يعني هنا الا بغيت نزيد غنزيد 3 اس 0 ونمثلها على شكل كاس كوانتيك خاويه هكا صافي حيت هنا راه عامره، هذه كامله عامره يعني الكونج دو فالونس ما نقدرش ندوي عليها. بما انني ما نقدرش ندوي على كونج دو فالونس ما نقدرش ندوي على التمثيل ديالها ياك. اذا بالنسبه لي هنا اخر عنصر اللي هو الاي ان 3 بلس. هاد الاي ان زد ديالو هي 49 فقط 3 بقاو 46. كونفيغوراسيون الكترونيك 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي 9. دابا وصلنا ل 30 هو عنده 46. اذا هنايا 3 دي هنا 4 بي 6 موراها 5 اس 2 وموراها 5 اس 2 موراها 4 دي. شحال وصلنا هنا؟ حد هنا قلنا وصلنا ل 30. الا زدتي هنا 10 غتكون 40 مع هاد 8 48. حنا شحال عندنا فيه؟ غير 46. كان في الاول 49 وفقد 3. اذا هنايا هو عنده 46 هنا حد هنا 30 38 باش نوصل ل 46. شحال مازال خصني؟ من 38 ل 46 جوج و 8 10. اذا هنا هما 10 الالكترونات. الا لاحظتي هنا راه هاد الطبقه الخارجيه راه مشبعه ما محتاجاش الالكترونات، يعني ما نقدرش ندوي على كوش دو فالونس. دابا بالنسبه لاخر تمرين بقى لينا اللي هو التمرين رقم 4 صافي. اخر تمرين بقى لينا اللي هو التمرين رقم 4 اللي فيه ليزون شيميك صافي، يعني ريبريزونطاسيون دو لويس.
ماشي لا ريبريزونطاسيون دو لويس وانما الدياغرام دي انرجيتيك دي موليكول. هنا شنو قال لنا في التمرين رقم 4 ا؟ قال لك ريبريزونتي لو دياغرام دينيرجي دو لا موليكول بي 2 حيث ان بي راه هي 5. مزيان. اذا هنا بغينا نرسمو الدياغرام انرجيتيك ديال بي 2. قال لك اون طون كونت لانتيراكسيون اس بي، يعني لانتيراكسيون اس بي راه كاينه. علاش لانتيراكسيون اس بي راه كاينه؟ حيت الزيد ديال هاد بي هذا اللي هي 5، الزيد ديال بي اللي هي 5 راه صغار من 7. الا كتصغر من 7 راه كاينه لانتيراكسيون. اذا بالنسبه لهنا الا بغينا نرسمو الدياغرام خصني ندير غير الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالو. هنا شحال عنده هو 5 الكترونات، يعني 1 اس 2 2 اس 2 وهنا 2 بي 1. اذا الكوش دو فالونس فين هي؟ الكوش دو فالونس هي هذه. اذا بالنسبه لي هنا دياغرام انرجيتيك، هنا غيكون عندي طاقه بالالكترون فولت، هنا طاقه بالالكترون فولت، هنا غتكون عندي واحد لاطون ديال هاد بي هذا. بالنسبه لهنا راه عندي 2 اس 2 بي، اذا 2 اس مع 2 بي هانتي هي 2 اس 2 بي، هنا 2 اس. بالنسبه لاس كنرمزو لها يعني غير بشرطه وحده، يعني على شكل كاز كوانتيك وحده. يعني بلاص ما نرسمو كاز كوانتيك كنديرو شرطه. بي راه فيها 3 ديال لي كاز كوانتيك، يعني 3 ديال الشرطات. ودابا نجي نعمر. بالنسبه مثلا العنصر الاول هاد بي الاول شحال عنده في اس؟ اس عنده فيها 2، يعني 1 2. وبالنسبه للعنصر الثاني اس عنده فيها 2، حيت بحال عليها كنديرهم اصلا عندهم نفس المستوى. بالنسبه لبي شحال فيها من الالكترون؟ فيها 1. نفس البلان بالنسبه لهاد البي اللي كاينه هنا. مزيان. هنا بالنسبه لاس كنرسموها عادي، ولكن بما انها زد بي هنا اصغر قطعه من 7 راه افيك انتيراكسيون كيتبدل هنا الفوق. اما بالنسبه لاس راه عادي. بالنسبه لاس هنا لتحت كاينه سيغما اس، وهنا كاينه سيغما اس ايطوال، ياك؟ وهنا راه كاينه واحد العلاقه. شحال كاينه من الالكترون في اس؟ هنا 2 و2 هما 4. اذا 1 2 3 4 ديال الالكترونات. بالنسبه لهنا بما انه افيك انتيراكسيون فبي اكس ايطوال وبي ايغريك ايطوال كيكونوا لتحت من اش؟ من بي كيكونوا لتحت، يعني هنا بي اكس و بي ايغريك، ماشي بي اكس ايطوال بي ايغريك ايطوال، كيكونوا يعني تحت من سيغما زد. وبالنسبه لهنا الفوق راه كيكون بي اكس ايطوال وهنا بي ايغريك ايطوال، وبالنسبه لهنا راه كتكون داك سيغما زد ايطوال. بما ان زد اصغر من 5 يعني راه افيك انتيراكسيون. يعني بالنسبه ليا هنا هذا ما مربوطش مع هذا اللي لتحت، غير مع هذا ومع هذا كيجي عوج شويه. المهم اذا هذا بالنسبه لي هنا راه بي اكس، هنا سيغما زد، هنا بي ايغريك، هنا بي ايغريك ايطوال، هنا بي اكس ايطوال، وهنا سيغما زد ايطوال. غادي نبدا نعمر دابا الالكترونات. شحال عندي في بي؟ 1 2 2 الالكترونات، يعني غنبدا يسار يمين. هنا بي اكس كتهز 1 وبي ايغريك كتهز 1، حيت عندي غير 2 فرقتهم يسار يمين، يعني ها الاول ها الثاني، ما عنديش كثر باش نزيد نفرق. اذا هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديال هذا بي 2. مزيان. تما الا لاحظتي في السؤال سي قال لك كاين بروبريتي مانيتيك دو موليكول بي 2 اس سي ال او. مازال عاد نرسمو الدياغرام انرجيتيك سي ال او، ولكن في السبوره ما نقدرش نرسمهم بجوج. اذا السؤال سي وبي شنو قال لك؟ بي هذاك بالنسبه هذاك خليه، هذاك غنرسمو عاوتاني الدياغرام انرجيتيك ديال سي ال او. بالنسبه لبي قال لك البروبريتي مانيتيك ديال البي 2 واش هو ديامانيتيك ولا بارامانيتيك؟ بارامانيتيك الا كان عنده دي زيليكترون سيليباتير. لا لاحظتي هنا راه كاينه دي زيليكترون سيليباتير، ها هو بي اكس بوحدو هنا يعني فيه الكترون، وبي ايغريك بوحدو فيه الكترون. يعني البروبريتي مانيتيك شنو؟ راه بارامانيتيك حيت عنده دي زيليكترون سيليباتير، يعني بارا ماغنيتيك. هذا بالنسبه للسي. بالنسبه للدي اللي قال لك دوني لانديس دو ليزون، لانديس دو ليزون ولا نومبر دو ليزون اللي هو اي. ايش كيساوي لي؟ 1 على 2. هنا المجموع ديال لي زيليكترون اللي فيهم يعني النيه اللي ما كاينينش في داك اللي فيهم ايطوال، هنا 2 3 4 4
ناقص العدد الالكترون اللي كاينين في داك الاونتيليون اللي فيهم الاطوال. بحال هنا سيغما اس اطوال فيها جوج، صافي هي اللي فيها. هنا ناقص جوج. 4 ناقص جوج هي جوج، جوج على جوج هي واحد، يعني اي هي واحد. لانديس دو ليزون بالنسبه لبي 2. اذا هذا بالنسبه للاسئله سي و دي بالنسبه لهذا الدياغرام انرجيتيك باش ما نعاودوش رسمه. بالنسبه لبي، دابا نرجعوا لبي. مزيان. بالنسبه لبي هنا قالك ريبريزونتي لو دياغرام انرجيتيك دو لو موليكول ClO، بحيث ان الزد ديال Cl الزد ديالها 17 وبالنسبه للأو الزد ديالها 8. مزيان. هنا قالك سوشون كيل ساجي دون دياغرام سامبل. المهم غندير واحد دياغرام سامبل. هنا اللي خصنا نعرفو شكون اللي عندها يعني اكبر الكترونيغاتيفيتي، واش CL ولا O. انا غادي نقول غير من انطلاقا من الطابلو بيريوديك مباشره فين عندي O ها هو CL 17. فالالكترونيغاتيفيتي ديال CL واش غتكون كبر من الالكترونيغاتيفيتي ديال الاو اللي هو الاكسجين، هي كتمشاويه كتعلى. فانا لاحظتي CL جا هنا والاكسجين جا فوق منه، الالكترونيغاتيفيتي هي مشاويه كتعلى في هذا الاتجاه. يعني الالكترونيغاتيفيتي ديال CL راه غتكون صغار من الالكترونيغاتيفيتي ديال الاكسجين. المهم راه وريتكم من قبل كيفاش جبدوها دابا بلاش ما نتعذبوا معها، يعني رجعي لذاك الكور ديال الدياغرام انرجيتيك. فهنا الالكترونيغاتيفيتي ديال CL راه صغار من الالكترونيغاتيفيتي ديال الاكسجين. يعني هنا الدياغرام انرجيتيك كي غادي يجي اكسجين بما انه عنده اكبر الكترونيغاتيفيتي نديرو على اليسار، ياك. هنا الطاقه بالالكترون فولت هنا الاكسجين، وهنا غادي ندير داك الكلور CL. هنا ندير الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الاكسجين اللي عنده 8 1s2 2s2 وهنا 2p2 ولا 2p4 اللي 8 ها هما. بالنسبه ملي كيكونوا جوج ديال الذرات مختلفين الدياغرام انرجيتيك راه كيكون افيك انتيراكسيون بحال اللي رسمنا دابا من قبل. يعني بالنسبه لي هذا الاكسجين بالنسبه للCl اللي هو 17، فهنا 1s2 2s2 هنا 2p6 3s2 3p6. الا حسبنا هنا غنلقاو 20. حنا عندنا شحال؟ عندنا غير 17. يعني من هنا شحال؟ 10 وجوج 12. شحال بقى لي باش نوصل ل 17؟ 5. مزيان. هذه هي الكوش دو فالونس. مزيان. اذا بالنسبه لهنا الكوش دو فالونس فيها اس بي وهنا اس بي. فهنا لاحظ معايا بلي هذا الاكسجين كوش دو فالونس ديالها بي عنده اس، ها هي اس ديالو غتكون تقل من الاس ديال CL بما انه اكثر الكترونيغاتيفيتي. يعني CL غتكون عاليه عليه شويه، صافي هو ثقل عليه غيكون تحت منه. نفس البلان بالنسبه للبي ديال الاكسجين غتجي مثلا هنا 1 2 3 وبي ديال هاد الكلور غتجي فوق منه 1 2 3. اذا هنا نعمر لي زيليكترون. بالنسبه للاكسجين شحال عنده من الكترون بالنسبه لاس؟ عنده 2 1 2. بالنسبه للكلور شحال عنده من الكترون بالنسبه لاس؟ عنده 2 1 2. بالنسبه للبي ديال الاكسجين شحال فيها من الكترون؟ 4 1 2 3 4. وبالنسبه للبي ديال الكلور شحال فيها من الكترون؟ فيها 5. يعني 1 2 3 4 5. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا بالنسبه لاس راه دائما كاينه سيغما اس وسيغما اس ايطوال، سيغما اس ايطوال. اذا هنا غادي نلاقيهم. شحال عندي من الالكترون؟ 4. غادي نوزعهم، ها الاول ها الثاني ها الثالث ها الرابع. 4 ديال لي زيليكترون. هنا قلنا راه غيكون بحال الافيك انتيراكسيون. يعني هنا راه غتسبق، هنا سيغما اس ايطوال راه باينه هي سيغما اس ايطوال. هنا راه غتسبق داك بي اكس و بي ايغريك لتحت. هنا بي اكس هنا بي ايغريك وهنا فوق منهم عاد كاينه سيغما زد. هنا الصراحه خاصها هادي تجي عاليه شويه ولكن ما علينا. المهم حتى تجيب هذاك الساعات وقاده في الورقه. وعاد عندنا هنا الفوق شنو كاينه؟ كاينه بي اكس ايطوال وهنا بي ايغريك
ايطوال، وكاينه سيغما اس ولا سيغما زد ايطوال. وهنا راك غادي تشدهم. ودابا تبدا تعمر. شحال من الالكترون خصك تحسب كلشي، جوج وهادو 4 وهادو 5، 4 و5 9. غادي تبدا تفرق. هنا بما ان بي اكس بي ايكغيك يسار يمين يسار يمين يسار يمين، ها 4 الالكترونات توزعوا. شحال بقى؟ 5. سيغما زد كدير جوج، 1 2. بالنسبه للبي اكس شحال كدير من الالكترونين؟ هنا غنبدا عاوتاني يسار يمين، 6 فرقتهم شحال بقاو؟ بقاو 4. يسار يمين يسار يمين، هنا فرقت 4. اذا هنا راه فرقت 9 ديال الالكترون، لا ماشي 9 حيت كون كانوا 9 غيكون عدد فردي. ها جوج ها جوج 1 5 و4 9، يعني هنا يسار يمين يسار يمين. هذا الالكترون الاخير ما كانش عليه موزع حيت راه غير 9. جوج وجوج 4 وهذا 6 وهذا 8 وهذا 9. هنا يسار يمين يسار وكنوقف، يعني انا ديك اللي وزعته راه وزعته في اليمين هو حيدته. اذا هذا شنو هو؟ هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديال سي ال او. بالنسبه لذاك بي اللي قال لك البروبريتي مانيتيك، هنا لاحظ معايا بلي عندي الكترون سيليباتير في بي ايكغيك ايطوال، يعني شنو؟ راه بارامانيتيك. وبالنسبه للدي، هذا بالنسبه للسي ماشي بالنسبه للدي اللي قال لك لانديس دو ليزون اي اش كيساوي 1 على 2 لا سوم ديال لي زيليكترون اللي كاينين في الانتي في الليون، يعني اللي ما فيهمش سيغما اللي ما فيهمش ايطوال. يعني هنا سيغما اس فيها 2، بي اكس فيها 2، بي ايكغيك فيها 2. شحال هما 6، وسيغما زد فيها 2 هما 8. يعني هنا 8 ناقص داك اللي فيهم الايطوال، الالكترونات اللي كاينين في الايطوال، بحال سيغما اس ايطوال فيها 2، بي اكس ايطوال فيها 2، وبي ايكغيك فيها 1، يعني 5. 8 ناقص 5 يعني هنا 3 على 2، فالانديس دو ليزون راه هو 1.5، حيت 8 ناقص 5 3، و3 على 2 هي 1.5. اذا هذا هو الانديس دو ليزون بالنسبه للسي ال او. اذا هكا كنكونوا سالينا هذا ليكزام هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمارين اخرى بالنسبه للوطوميستيك.